نزلت السوق ب200 جنيه، جبت كل الكمية اللي قدامك دي من خضار، ليه شوية علافة رز وشعرية وعصفور، وكمان فاكهة الأسبوع. ميزانية اقتصادية حلوة جدا تكفيكي أسبوع. أول حاجة جبتها 2 كيلو من البطاطس الرفيعة الصغيرة دي، كيلو ب10 جنيه، فال2 كيلو كانوا ب20 جنيه. نزلت آخر النهار، قلتلك هتفرق معاكي كتير لما تنزلي آخر النهار من أول النهار. البطاطس رفيعة عشان ما تقوليش ب20. جبت كمان كيلو ونص من الطماطم، جبت 3 كيلو ب20 برضو. وجبت ال4 حزم بصل دول ب6 جنيه، الواحدة ب2 جنيه، وخدت كمان واحدة فوق الباعة بما اننا اخر النهار كانت اخر حاجة عنده، فقلت له هاخدهم كلهم ب6 جنيه. ب6 جنيه مسكتهم كده زي ما انت شفتي، قصقصت شعرهم على قد ما اقدر وحطيتهم في طبق على بعض. والطماطم اللي انا جبتها دي كيلو ونص ب10، 3 كيلو ب20، حلوة وناشفة وتقعد معاكي في الأسبوع، وما أظنش مش هتحتاجي أكتر من 3 كيلو في الأسبوع. وجبت كمان الفلفل ب15، جبت كيلو ب15 جنيه، كده 45 جنيه. الفلفل بلدي وحلو، وكلها حاجات النهاردة صبحة بس آخر النهار. وجبت كمان طبق البلح ده نضيف على فكرة، متنقي بالواحدة ب20 جنيه، ادي 65 جنيه. وجبت كيلو ربع الاستفندي ب10، جبت 2 كيلو ونص ب20 جنيه، احسبي بقى معايا. وجبت زي ما انت شايفة نص كيلو مكرونة ب10، نص كيلو عصفور ب10، ربع شعرية، كيلو رز ب31 جنيه، ده 900 جرام. وكيسين مكرونه قلم ومقصوصه. وجبت كمان كيس قمح، قلت نعمل شويه بليله بما ان الشتاء بيحب الدفا وبيحب الحلويات والاكل كتير. الميزانيه دي كلها زي ما قلت لك ما تعدتش ال 200 جنيه، اقتصاديه هتكفيكي طول الاسبوع، شامله عليه خضار وكمان فاكهه. ما تنسيش تعملي لايك وشير وتقولي لي بتوفري وتدبقي ازاي، والحاجه قدام عينيكي هي على عينك يا داكر. دمتم بخير، وقولي لي رايك في الكومنتات. والميزانيه دي مهما كانت ميزانيتك قليله اكتبيها لي في كومنت، هعمل لك احلى ميزانية اقتصادية حلوة مفيدة. اعملي لايك وشير. دمتم بخير.